السلام عليكم ورحمة الله. اليوم رانا موضوع حساس وكبير كبير كبير اللي هو التدخين. التدخين اللي ما يتكيفش في الدنيا هذه راهو يموت، وراهو مليح السيجار تكيف تحكم به الطريق، يونسك يونسك ينعشك الصباح، تكيف الصباح تنوض تضرب ثلاثة قوارة مالبورو فارزاه تولي تطير، تولي كاسح تزير بالخير بالخير، بس يخشنك la voix، يكحلك les poumons، يخرمك لداخل، بصح تولي fort. انا نقول لك تولي يمهينك. كان في الدنيا هذه ما يكيفش، اللي ما يكيفش لازم يتكيف، تكيف normal، بصح كتموت. انا خاطيه عوالو نقولش هو حمزة قال لي او بيناتناش attention. تشوفي علاش، تشوفي علاش، واش كاين؟ حاب تكيف briquet؟ ما عنديش briquet parce que ما تكيفش. انايا انا ما تكيفش، حبيت نجر عليكم برك parce que الدخان ماشي مليح ويهلك البنادم وهو موت بطيء. بالنسبة للشباب الناس نسبة كبيرة كبيرة من الشباب يتكيفوا ويضروا في رواحهم. نقول لهم غير اختيوكم، حب تحبسوا كل شوي نقوم ديرها فسا. هو الدخان لو كان جا عزيز، لو كان جا عزيز الدخان ما نعفسوش برجلينا، كي نكملوه ما نعفسوش برجلينا. ولو كان جا عزيز، اسمعني، لو كان جا عزيز الدخان وحلال كي نحطوه في فمنا نقولوا بسم الله. باش واحد كيف انت يشعل قالو وقال بسم الله، impossible impossible. بسم الله تجيش، بسم الله تذبح كبش، بسم الله تقتل روحك. سبحان الله، حلال بين وحرام بين، امور متشابهات. alors هذه الناموسه حابة تدخل في الفيديو، روحي تكيفي، حابة تكيف عبالك في مازال وشواشه. bon ان شاء الله ال message هذا يوصلكم. اختيكم الدخان هو موت بطيء. OK، السلام عليكم. اذا عجبكم الفيديو بارطاجيوه. سلام.